السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم البنات جيتكم بواحد البسطيله ديال الحوت، بغيت نشاركها معكم حيت البنات كيطلبوني على بسطيله ديال الحوت. معنا كنخدمها عيد في العلاس، ما كنديرهاش في الدار باش نصورها لكم. دابا جيت ندير لكم على حسب بسطيله وحده. دابا البنات ها نتوما عندي واحد 3 البصلات محكوكين، ها هما. عندي 2 فلفلات مقطعين رقيقين، عندي القشور ديال الكروفيت غادي نسلقو وناخذ الماء ديالو باش ندير فيه الشعرية. وغنبدا معكم ونوريكم المرحلة بمرحلة. دابا غادي هانتوما البنات شعلت على البوطه، شعل على هذا، شعل على الفلفله. دابا البنات عندي شوية الزيت، ما تكتروش، بحال هكا شوية هنا. غادي ندير شوية ديال البزار في البصله، شوية الملحة، نحركوهم مرحلة بمرحلة هكا. دابا غادي ندوزو. عندي هنايا الثومه حكوكه، انا ما بغيتش نطحن كلشي باش نوريكم مرحلة بمرحلة. عندي الثومه محكوكه، عندي الربيع مقطع رقيق، عندي ريوصه ديال الثومه، عندي 2 ضامات ديال الحوت، عندي الهريسه، عندي الكمون، عندي التحميره، عندي سكينجبير، عندي 2 حامضات كبار مقطعاهم مصير، حامض مصير، عندي نص كاس ديال الحامض كركوب، عندي شامبينيون عندي الصوجه، عندي زيت البلدية على حسب كل واحد شنو كيدير. هذا رقدتو، درت له الماء طايب، ها هو كيفاش ولا، نصفيه ونقطعو رقيق. عندي الميرنه كبيرة، 4 الميرنات كبار. هنا عندنا كيلو ديال الكلامان، ها هو غسلته ونقيته وقديته. دابا البنات غنكملوا الشرموله ديالنا. الشرموله الاولى درناها الحوت، شرمناه به ودخلناه الفران. دابا زدنا شوية على الاخر اللي باقي، غادي نزيد شوية الهريسه، ها هي، ندير شوية الكمون ما نكثرش، غنزيد شوية ديال السكينجبير، شوية ديال التحميره بابريكا، شوية ديال البزار، ندير شوية ديال الثومه، غادي نزيد الحامض اللي بقى لنا من قبيلة. هذا نتوما مكثرش منه، تندوق واحد الطعمه ديال الثومه نزيدها، غادي نزيد شوية ديال الخرقوم، غير شوية، غادي ندير شوية الزيت البلدية. شوفوا غادي نخلط هكا العناصر كاملة، نخلطها. راكم عارفين الحوت مالح، مثلا مبغاش نكثروا الملحة. نديرو شوية فابريكا. نسيت ما حطيتهاش معانا في اللي تيبغي الحار. السودانية ما كترش منها. دابا ندوقها. هانتوما البنات كيفاش رجعت، ولات غير شوية هذيك اللذة ديالها كتجي زوينة الفلفله في الحوت. هانتوما كيفاش رجعت، ها البصله حتى هي كيفاش رجعت. كاين بعض البنات ما كيديروش البصله في الحوت، شي حاجة كتكون زوينة ضروري البصله كتجي في البسطيله كتجي واحد النكهة فيها، يعني خاصها حتى تذوب مرة متبقاش. هانتوما كيما شفتوا كيفاش ولات، مازال غادي شوية تشحر حتى تقطع منها مالها جد. دابا غادي ثاني نحيد داك الكروفيت نصفيه وندير فيه الشعرية حتى هي الصينية. هانتوما البنات ندير 4 حبات. من بعد ما صفيت الماء ديال الكروفيت، من بعد ما صفيته نديرو فيه الشعرية بحال هكا. هانتوما خليوها تفزق شوية فازق، من بعد نصفيوها ونقطعوها، خليوها فازق على جنب. من بعد هاد الفطر الاسود درت له معلقه ديال الزيت البلدية ومعلقة ديال التشرميله وطحنته. دابا هو كنشحر مزيان، تيتشحر مزيان. من بعد نحطو تا هو يتسقطر. دابا غادي ندوزو للكالامان. من بعد ما سلقته نحيدو منه داك خيزو والحامض وراق سيدنا موسى، غنشدو تا هو غادي نقطعوه، ما نقطعوهش رقيق، هكا بحال الصبيعات، نقطعوه شوية باش يبقى باين. غندوزو تا هو نديروه في واحد المقله، غنديرو زيت البلدية، شي معلقه ديال التشرميله، وغادي نشحروه عاوتاني تا هو مزيان. دابا هي كتشحر. من بعد ما درنا الكالامان زدنا عليه شوية الحامض على ديك التشرميله، وغنبقاو نشحروه فيه مزيان، تيبقى يطرطق مزيان، يطرطق ويتشحر. دخلوا ديك التشرميله مزيان. ندوزو تا الشعرية عاوتاني نصايبوها، نديرو لها نفس الطريقة. وما تنساونيش من j'aime باش نعطيكم الجديد، وديروا لي partage. كنشكركم بزاف. دابا غادي ندوزو نديرو الزيت البلدية عاوتاني، نديرو معلقه ديال التشرميل وغادي ندير شوية من هاد الشرموله. هانتوما كما كتشوفوا وغادي نشحر. ما درنا الشعرية تمايا عاوتاني نشحروها، زدت ليها زبيده والزيت البلدية ومعلقة ديال التشرميله، شحروها مزيان. من بعدها الكالامان هو بدا تيطرطق، ها هو كتشوفوا شحر مزيان، تيبقى يطرطق عاد تحيدوه. الشعرية هي من ما تشحرات مزيان تندوقوها. نحركوها مزيان. غادي ندوزو للحوت. من بعد ما جبدتهم من الفران، نتوما مع التصوير جاني مع الليل. ما كيبانش مزيان مع البوله شوية ناقصه، ما كيبانش مزيان. هانتوما شرملتو، درت له شوية الزعتر، ورق سيدنا موسى، شوية البزار، شوية الثومه محكوكه. وها هو دابا من بعد ما جبدناه من الفران غير كندخلوه غير واحد شوية ونخرجوه، ما تنخلوش يبقى يطيب مزيان. دابا غادي نحيدو الا كاينه شي شوكه نحيدو ونخليو الطروفه كبار، ما يمكنش نقطعوهم رقيقين باش ما يقدروا ما يجوناش باينين، خاصنا نقطعوهم وبقاو شوية غلاض. نحيدو الشوكة بالمهل، نحيدو ديك الجلدة الفوقانيه ونخليو الطروفه يبقاو كبار. غادي هادو غادي نديرهم بوحدهم، غادي نحطهم بوحدهم على جنب. هانتو كما كتشوفوا هاداكم الشوك. دابا من بعد ما نقيو غادي ندوزو صافي. هانتوما البنات من بعد ما بردت ديك الحشوه خاصها تبرد مزيان ما تبقاش سخونة. دابا غادي نطويو، كنفرشوا الورقة. هاد الورقة ديال البخار زوينة غزاله تبارك الله وكبيره، ما كتهزليناش الورقة بزاف. دابا غادي انا ما حسبت لكمش الورقات، نتوما كما كتشوفوها كتهز 7 الورقات، 6 7 على حسب الصينية. انا البسطيله اللي ديال الحوت درتها تبارك الله كبيرة، ديال الطبسيل ديال 45 تبارك الله، تجي هماويه كبيرة تبارك الله. كندهنوا الورقة مزيان بالزبده، كندوبوا الزبدة وكندهنوا بها الورقة مزيان باش الورقة كتبقى رطبه ما كتوليش مقروشه. كاين اللي كيدهنها شوية بديك المريقه اللي كتشيط من الحشوه تكون هذا مزيته داك الزويته، كاين اللي كيدهن الورقة بها من الفوق، كاين اللي لا. هانتوما كما كتشوفوا راه جا تبارك الله، جا الحوت غالب على ردوها مزيان، ما خلطش الحوت كله في دقه. الميرنا خليتها راسها والكلامان وهذا خلطتهم مع الشعرية الصينية وداك الشيء، داك التوابل كاملة خلطناها ودقنا لها. خاصها شوية الهريسه تنزيدوها، خاصها شوية السودانية كنزيدوها، داكشي كيبقى على حسب. انا عندي عبار واحد، ولاني بالنسبة للانسان اللي تيكون مبتدئ ولا هذا خصو يذوق، الا ناقصه شي حاجة كيزيدها. تبارك الله شدينا داك الحوت الميرنا، خليناها نديروها من الفوق من الجوانب ومن هذا باش تجينا باينة، حيت الا جينا نخلطوها مع الحشوه كاملة كتفرتت. من الاحسن تنخليوها راسها باش نحطوها عاد نديروا ليها طبقه راسها من الفوق باش تجي طبقه بطبقه. دابا هي نديرو لها طبقه راسها، وغادي العناصر كلها نفركتوها مع الجناب باش تجي مقاده مزيان كما كتشوفوا. البنات اللي طالبني على بسطيله ديال الحوت ديروا لي j'aime و partage، الله يخليكم ليا، شكرا لكم بزاف. الكروفيت راني انا ما كنشدوش، تنديروش الزبدة ونشحرو ببزيره وداك الشيء، على حسب تيبقى يطلق ديك الماء وتيولي شوية ما تيبقاش باين. انا في الخدمة ديالنا فين تنخدمو كنديروا الكروفيت هكا، كان يلاه كنديروا لها شوية الشرميله كنشرملوه، ولكن ما كنحطوهش فوق البوطه، غير كنشرملوه وكنديروه من الفوق. وتيكمل الطياب ديالو مع البسطيله من تدخل الفران. هانتوما كما كتشوفوا راه خضر ما طايبش، حيت ملي كنطيبوه كيولي غير شوية ما كيبقاش باين، هكا كيبقى باين. تا هو درنا له طبقه بوحديته من الفوق وزدنا الفرماج فوق منه. عندنا كيلو ديال الكروفيت، بعد ما فركتنا الفرماج من فوق منها. نديرو شوية ديال الزبدة من الفوق. ودابا غنبداو نجمعو. حنا كنجمعو، حنا كنلصقوها بالبيض، نديرو ورقة الوسط وندوزو عليها البيض باش الورقة الاخرى تلصق مزيان باش تجي صامته. ندوزو للجهة الاخرى ونبقاو نلفو بالبيض وحنا كنلصقو. هانتوما كما كتشوفوا. نتمنى تجربوا هاد البسطيله وغتنجح معاكم ان شاء الله. تبعوا المراحل كما هي وغادي تنجح معاكم. التليفون كيعطيني التصوير شوية ضعيف، غادي ناخذ شي تليفون يكون زوين ان شاء الله وغادي يبقى يبان لكم التصوير مزيان. هذا تليفون عادي ماشي ايفون. شوية باقا هذا محكوكه شوية، وغادي ان شاء الله ناخذ شي تليفون يبقى يبان لكم التصوير مزيان ان شاء الله يا رب. دابا غادي ندهنو يدينا ونبداو نجمعو. هانتوما غادي نحبكوها مزيان. نجمعو. هات لينا هاد الجهة صافي، ما نكثروش البنات الزيت، غير ندهنو غير يدينا، حيت ملي كتبقى طيب كتبقى تطلق الزيت. من الاحسن غير دهنو غير يديكم. هانتوما كما كتشوفوا، حيت صورت كيفاش نصايب ليها هذاك الورقة، ساعة ما عرفتوش كيفاش تمحى ليا. هانتوما البنات كيفاش جات من بعد ما طابت. هانا زوقتها، درت ليها على شكل وريده لا دهنت فيمي، ودرت ليها ماتشا cerise الحامض، ورقات ديال المعدنوس، الكروفيت، الفرماج الاحمر. والبنات حنا وصلنا للنهاية ديال الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم، كنتمنى تجربوها، جات رائعة تبارك الله.